السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا. في الجزء هذا غادي نشوفو قلنا كيفاش نافيشيو السيارات ديالنا اللي عندنا في لاباز دو دوني في لاباج داكاي. بالنسبه لسميتو الانترفاس ولا الكوطي ولا الفرونت اند فغادي نخدمو بوت ستراب. فغادي نجي البوت ستراب هنايا كوبي غير هاد لابارتي اللي فيها CSS و JS. فدابا غادي نهزو شويه الريتم، غادي نعليو شويه الريتم، غادي نديرو شويه ديال السرعه. فاول حاجه غادي نزيدو دوسي جديد، غادي نسميوه كارز. وهاد كارز هادي غادي نزيدو فيها واحد الفيشي اللي سميتو index blade.php وخليه تمايا. من بعد في الريسورس غادي نعاودو نرجعو للريسورس، غادي نزيدو واحد الدوسي اخر نسميوه layouts. هاد layouts هادي غادي نزيدو فيها فيشي اللي غيكون هو الفيشي دو باز نسميوه blade.php master.blade.php. غادي نفتح هنا، غادي نزيد الفيشي، نزيد داكشي اللي كوبينا غنزيدو هنايا. غنجي لهنا بالنسبه لهاد التايتل هذا غادي نحيدو وندير فيه شنو نسميوه هنا سيدي. ماذا نسميه يا أخي؟ نسميه لارافل رانسكار. هنايا نعمل سيدي غادي نجي غادي نزيد واحد اليلد هنا فين غيكون عندي ستيل نسميوها ستايلز. هنايا داخل هادي غادي نحيدو هاد لابارتي هادي، غندير واحد ديف كونتينر. داخل هاد ديف كونتينر هادي غادي نزيدو عاوتاني واحد اليلد وحدة أخرى اللي غادي يكون فيها الكونتنت. وهنايا لتحت غادي نزيدو عاوتاني واحد اليلد وحدة أخرى. هادي في حالة ملي زدنا شي فيشي جافا سكريبت غادي نزيدو هادي وغادي نقولو هنايا سكريبت. وغادي نزيدو عاوتاني ولا نخليو هنا داخل هادي غادي نزيدو نزيدو واحد ديف وحدة أخرى. نقول div.row، غادي نقول عاوتاني div.call mx auto. هادي غير باش نافيشيو الميساج ديالنا، الميساج ديالو هادي. فما غاديش نديرو هنا لا هي لا والو. غادي نزيدو واحد الفيشي غنزيدوه من بعد، غادي نديرو include. الفيشي غادي نريكوبيريوه من includes نسميوه ميساج ولا فلاش ميساج اللي بغيتي تسميه. هنايا غادي نعطيو واحد المارجين توب وبوتم ديال 4. فغادي نعاود نرجع للريسورس ديالي اللي هو هذا، وغادي نزيد واحد الدوسي جديد نسميوه includes. داخل هاد الانكلودز هادي غادي نزيدو داك الفيشي اللي قلنا اللي هو ميساج blade.php. بالنسبه لهاد الميساج هذا غادي نتيستيو if session دو بوان get الا كانت عندي get success، اذا كان عندي الميساج ديال success. فهنايا غادي نديرو if هكذا ونديرو هنايا and if. إلا كان عندنا السكسس غادي نافيشيو الميساج ديال السكسس بوان alert success. وهنايا غادي نافيشيو session هذا بوان get success. وإلا ما كانش عندنا السكسي وكان عندنا شي ميساج خور مثلا info غادي نافيشيو info. وهنايا info وهنايا alert ماشي هادي، هنايا alert وهنايا alert. كان عندنا الايرور اللي هو الايرور غادي نافيشيو ايرور.
هنايا دينجر كانوا عندنا الميساج ديرور غادي نقول عاوتاني if فهنا ما غاديش نخدم السيسيون غادي نخدم بالايرور errors all إلا كانوا عندنا لي ميساج دو فاليداسيون كبر من زيرو ايوا صافي إلا كانوا عندي الميساج ديرور كبر من زيرو هنايا هادي غير باش نافيشيو لي ميساج دو فاليداسيون فغادي نخدم for each errors all for each errors all as error وهنايا and for each فإلا كنتي فارغ خص تكون عندك لي باز في الرافل باش تعرف هادشي هادو لي ميساج فقط ديرو ديال الفاليداسيون كنريكوبيريهم في حالة إلا كان عندنا شي ميساج غادي نافيشيوه هنايا من بلاصة السيسيون غادي نديرو error هنايا بلاصة هادي غادي نديرو هنايا if errors count إذا كان الكاونت كبر من زيرو غادي نافيشيو الميساج ديال الفاليداسيون هذا فيما يخص هاد الميساج هادو غادي نعاود نرجع هذا الهاوم سالينا معاه دابا غادي نجي للاندكس غادي نقول extends غادي نخدمو باللاyout اللي زدنا اللاyout بوان ماستر اللي هو الفيشي الباز من بعد عندي في السيكسيون اللي هي الكونتنتس هنايا and section من بعد هنايا غادي نزيد div معيو نعطيوها واحد المارجين 4 هنايا غادي نقول call تيري end تيري 6 ولا الاولى غيكونوا فيها غير 4 حيت غتكون فيها الاخر لو شون ديال الريشيرش نزيدو واحد بوان كارد نعطيوها بيجي لايتس نعطيوها واحد البوردر برايمري وهنايا كارد هنايا غادي نعطيوها واحد هاش 3 نعطيوها كارد تيري هيدر هذا غادي نديرو فيه غير ريشيرش إلا بغينا نقلبو على شي سيارة هذا غادي يكون عندنا هنايا الكارد بادي البادي نعم سيدي غادي تكون عندنا فيه واحد فورم اللي هي بوست كسيون نخليها فيد غادي نزيدو واحد الفورم جروب تكون عندنا هنايا اللابل اللي هي ريشيرش هنايا سيرش هنا لو شون غنسميوه سيرش الاخر في بليس هولدر هنايا غنعطيو ريشيرش هنايا هذا معنا نديرو سمول تكست هنايا غادي نزيدو واحد فورم جروب واحد اخر فورم جروب هنا غتكون عندنا البوطون بلاصة ما نزيدو اللعيبات هادو غادي نزيدو البوطون ديال الريشيرش بوطون سابميت وهنايا غادي نديرو فاليدي فدابا هذا بالنسبة للاندكس فدابا غادي نمشيو الويلكم ماشي الويلكم غنمشيو للويب باش نبدلو الروت باش يمشي لنا هنا بلاصه هاد الجيت هادي ما يمشي لنا لهاد الريتيرن فيو اللي هي هذا الريتيرن فيو اللي هي ويلكم فداك ويلكم غادي نسوبريميوها غادي نقولو غادي نمشيو للكونترولر اللي هو كار كونترولر غادي نمشيو للفانكشن اللي هي اندكس فإلا جينا دابا
حنا هنا درنا اكتواليزي. نشوفو شنو غادي يعطينا، حيت مازال معرفناش دابا، درنا بزاف ديال التغييرات معرفنا كاع شنو غادي يعطينا، واش غيعطينا شي ايرور ولا. فشتو نعسنا هنايا نعينو على ما يعطينا. فكاين view cars index not found، فراه حنا زدناها معرفتش علاش. نشوفو شنو كاين مشكل هنايا. هي view cars، راه كاينه view cars index، علاش not found؟ فين انا؟ فانا زدت هادشي كامل على برا، الله يعفو علينا. شتي الزربة باش شنو كدير اخويا؟ فغادي نزل هادشي، الدوسي لي دوسي لي زدت كلهم نزيدهم في الفيوز. انا راني كنت كنزيد غير في الريسيرش تاعنا اللاي اوت، نزيدهم في الفيوز. وهادي ما عندي ما ندير بها، غنسبريميها ديبلاسي على الكوربي. هذا دابا غادي نديرو اكتواليزي. فعندنا شي ايرور ان داتابيز لارافل، حيت انا راني مديماري السيرفر، وفاش بدلت لا باز دو دوني فهو بقى واخد بعين الاعتبار لا باز دو دوني القديمه اللي هي لارافل. فإلا كنتي خدام بالسيرفر وعطاك هاد الايرور غيوقف السيرفر وعاود ديماريه. فعاود ديماريه فغادي يعطيك. فانت دابا كيف كتشوف عندي الريشيرش وعندي هنايا الاخر. فنسيت انا بعدا ما زدتش النافيغيشن، فخصني نزيد بعدا النافيغاسيون. فغنجيو غير الكومبوننت، نشوفو هنايا الناف. غادي نهزو شي ناف من هنايا كيما كانت، نهزو حتى هادي، اولا نهزوها ناف بار كاع ماشي مشكل، نهزو هاد الناف هادي. فحيت الناف بار ولا النافيغيشن فغادي تكون عندي في كاع لي فيشي، غادي نزيدها في هاد الفيشي دو باز اللي هو هذا. فغادي نجي لهنا المور فوق هاد الكونتنت، وغادي نزيد واحد التيب نعطيها الكلاس هيدر، تاوها هيدر. هاد هيدر هادي غادي نجي لهنايا، غادي نزيد هاد النافيغيشن. فدابا النافيغاسيون ديالنا هي هادي، غادي نحيد اللي كان من هنا. فغادي نجي نشوف هنايا، فعطانا النافيغيشن هي هادي. غير هو كنظن على ما اظن خص تجي هي الاولى، خصها تكون هي الاولى حسن باش ما يبقاش داك لاسباس اللي عندنا الفوق. باش لاسباس اللي عندنا الفوق فغنكحزو هذا واحد شويه اللي هاك. نديرو اكتواليزي فهكذا احسن. غادي نجي لهنايا، فين عندي هنايا هاد الهيدر هذا، غادي نعطيه هيت، نعطيه شي هيت ديال شوف الا عطينا 50 عطينا بي جي دينجر. شنو غيعطينا؟ تيليزي. فعطانا هكذا، ولكن ملي نديروه باش يبقى ماشي بنفس الاخر نعطيه برايمري باش يبقى ماشي بنفس الكولور ديال الاخر. تكست وايت فما خدمناش كما ينبغي. نعطيو الراوندد شادو اس ام. وهاد تكست وايت هادي هاد اكتيف، هذا اكتيف نعطيوه هنا تكست وايت، هنا تكست وايت، وهنا تكست وايت. وهذا ما عندي من ندير بها حيد. فإلا جينا دابا درنا اكتواليزي فدابا الامور احسن. نقدرو نجيو لهنا لهاد الكونتينر هادي، غنعطيوها بوردر برايمري.
هنايا غادي تكون عندنا اوكي اوكي. هنايا شنو كان عندنا في داك اللعيبتيكا الاولى؟ كان عندنا والله ما عقلت بالله شنو عندنا هنايا في هاد. المهم نزيدو دابا غير انسكريبسيون تنشوفو من بعد شنو غنزيدوه في الاخر. المهم نزيدو غير انسكريبسيون كونيكسيون. دابا المهم عندنا هو نافيشيو المسائل ديالنا فهكدا. المهم هكدا راه حنا مزيانين. نزيدو شي مارجين هنايا، شي مارجين تاوي 3 بركات. شويه درنا اكتواليزي فدابا الامور احسن. فدابا هنايا غادي نافيشيو السيارات ديالنا، وهنايا غنافيشيو اللي هما ديسپونيبل. نشوف فين وصلنا 16. فغادي نوقف هنايا ونتلاقاو في الجزء القادم فين غنزيدو لابارتي هنا اللي غنافيشيو فيها السيارات اللي عندنا، وغنزيدو الاخرى اللي فيها اللي فقط ديسپونيبل. فنوقف هنا ونشوف الجزء القادم.